نهار الخميس على 8 كنا نهضروا معاها، لحقنا ساعة ونص وحنا نهضروا معاها، قالت لنا راني لاباس الحمد لله، راني نطيب لاباس عليا الحمد لله، راه خاصني شوية دراهم باش نجي عندكم. قالت لنا نهار الحد نجي عندكم. انا قلت لها يا بنتي صبري شوية، الحد ولا السبت نسيب لك mandat باش تجي، قلت لها نفرسي لك في mandat باش تجي. قالت يما الا ما عندكش خلي حتى كي تزيد اختي مني نجي ضربه واحدة تقام عليا ال voyage غالي ما نضليش رايحة وجاية. قلت لها يا بنتي هاي خليني انا نجي. قالت لي علاه انت تخسر ال voyage، خليني انا نجي نشوفكم كاع، كي نجي انايا نشوفكم كاع، بصح كي تجي انتيا ما نشوفش خواتي وخاوتي. هي هضرنا معاها قالت لنا راني لاباس، قالت لي يما كثري لي الدعاء، قالت لي كثري لي الدعاء، قالت لي وقرا سورة البقرة، راني ختمت القرآن يما، باركي لي بلي ختمت القرآن. قالت لي ختمت القرآن يما، راني ختمتها. قالت لي كي خدمتها صاي راني حس بروحي خفيفة، راني ريحت. وهي راهي في الجامعة كيما نقولوا مدرسة عليا.